هاي، أنا بنوب رياض من مصر. طبيب امتياز. أنا دخلت دورت في ريفيوهات على كورسات MRCS، لقيت إن أفضل واحد كان كورس بتاع دكتور رضا. بدأت معاه الكورس واكتشفت إن الريفيوهات دي كانت حقيقية الصراحة يعني. أنا هبدأ من الامتحان. أنا كنت مرتاح في أغلب الامتحان، ما حسيتش إن الدنيا كانت صعبة، الوقت ما سرقنيش. ده كان لكذا سبب. أول حاجة إن إحنا بدأنا قوي بدري قوي مع دكتور رضا. عرفنا سيستم الامتحان معاه من بدري. دخلنا في عدد موكس كتير قوي معاه، تايمد موكس، فاحنا كنا متعودين على نظام الامتحان. التيم الصراحة بتاعه كان فريندلي جدا، كانوا بيردوا في أي وقت، في الفجر، في الصبح، بالليل، في أي وقت، وكانوا بيساعدونا حتى في الحاجات التكنيكال اللي ليها علاقة بالامتحان. الريكورز بتاعته ما حسيتش إن أنا مثلا متضايق وأنا بحل، أو إن أنا تايه زي ناس كتير، لأن الريكورز كانت كوركتد كلها. فانا كنت ببقى عارف ان الاجابه اللي حاططها دكتور رضا هي الاجابه الصح، فده ريحنا كتير. الستايل نفسه بتاع الكورس بالنسبه لي كان مريح، والكويستشن بانكس اللي كان بينزلها على التليجرام مع السايت، الصراحه الاكسبيرينس هي الافضل يعني. ما اعتقدش ان في حد بيعمل كورس بالطريقه دي من البروفيشناليتي ومن المساعده في كل حاجه الصراحه يعني. فانا اريكومند اي حد حابب يخش MRCS بارت ايه، ان هو او بارت بي حتى يعني. انا بدات في بارت بي معاه دلوقتي، ان هو يروح مع دكتور رضا. انا للامانه كنت كوميتد 3 اسابيع بس في الاخر، يعني رغم ان انا بدات معاه من بدري، بس ظروف الشغل انا كنت كوميتد 3 اسابيع بس. ال3 اسابيع دول خلوني اجيب 4 و8. فاي حد محتاج يخش الكورس ووقته مضغوط، او حتى مش وقته مضغوط، انا ريكومند جدا ان هو يخش مع دكتور رضا. Hello, my name is Abanoub Riyad. I'm from Egypt, house officer from Egypt. I recommend Dr. Reda's course for MRCS. The course has been very informative for me and have helped me a lot. The MOOCs were great. It gave me a good training for the real examination. It got me through to the examination comfortably. I thankfully passed with 84. And Dr. Reda's team was very helpful for me. They were available 24/7 all the week. Uh, and Dr. Reda's records were on point and were corrected, and we had no problem with them. Uh, his teaching on Telegram was great also. Uh, I was committed only for 3 weeks for the course. Despite that, I got a good score, 84. So I recommend Dr. Reda for you all. Thank you.